شوفوا، بغيت نقول لكم واحد الحاجة ونطرح عليكم واحد السؤال. واش كتشوفوا الفيديو ديالي ملي كيتلاحوا؟ واش كتعرفوا القناة ديالي؟ واش كتعرفوني شوية؟ راه غادي ندير عامين معكم في اليوتيوب، ولكن راه حتى حاجة ما كتشاف، حتى حاجة ما كتشاف. بغيت نعرف ايه غير اش كيعجبكم. ولا غير المدابزه وهداك الشيء ديال الشوهه، هداك الشيء ديال المعايطه، شي حاجة زوينة انيقه روعه فنه بحالكم. قولوا لي اش من الشكل ديال الفيديو كيعجبكم باش نعود نحطو. كنتصور معاكم حيت ما عرفتش، والله ما عرفت بالله اللي درت ما كي والو والو. وبغيت نكمل في هاد اليوتيوب، بغيت نكبر القناة ديالتي وبغيت نزيد القدام ان شاء الله. عندي امل فيها كبير، ما نكذبش عليكم، ما نكذبش عليكم نقول لكم انا دايرها غير هكذاك، لا ما دايرهاش غير هكذا، دايرها بغيت نستافد منها. ما نكذبش عليكم، انا شوف انا مصداقية، ما كاين لا كذب لا نفاق، انا طبيعية وعفويه اللي في قلبي على لساني نقول لكم اللي كاين. ماشي من هذوك كيقول لك هادي دايرين هي هادي كنتفلاو بها ولا هادي ولا هادي، لا انا دايرها باش نستافد منها وعندي امل كبير فيها ان شاء الله غادي تطلع. ولكن امتى؟ راه غادي العامين، شهر 3 غادي العامين، ما كاين حتى حاجة والو، ما كاينش تفعيل نهائيا. الله يخليكم، الله يجازيكم بخير لما تقولي لي الانواع ديال les vidéos اللي كيتلاحوا هنا وكيعجبوا الناس، فيديوهات زوينين، ثقافيين، تربويين، ترفيهيين، نلوحوهم نديروهم على العين والراس. انا الطرب اللي كتمشيو عليه خوتي المتابعين، الله يجازيكم بخير. وقفوا مع اختكم امينه وما تخليوهاش في الوسط، الله يعطيكم الستر. كنبوسكم.